يلا ها حنا عاوتاني. دابا اللي جا بقى يضربنا بالكراسه، اللي جا دابا يبقى يبول لينا في التيرانات صافي. امضرا هذوك اللي دخلوهم لديورهم، امضرا امور هانيه، ما حسيتو لا بشمتها لا بوالو. انا بغيت غير نعرف علاش هادو داخلين المغرب، علاش ما نفرضوش عليهم شروط، نديروا عليهم حتى حنايا التاشيره كما داير هما علينا، نعطيوهم الكيرانات فابور، نعطيوهم كل شيء. ما استفدناش من كاس افريقيا والو. في كاس افريقيا كنا كنعطيوهم الصينيات في الزناقي، وفي الاخر بانوا لنا في ال terrain دوك اللحاسه معيطين ليهم مرحبين بهم في ديورهم، مصورينهم زعما راه حنا مرحبين بهم، حنا راه بلاد الكره. هادو راه ما كيعرفوش الترحيب. هادو ملي كيجيو للمغرب كيعرفوا التخريب، كيبغيو يخسروا الصورة ديال المغرب، حيت حنا فايتينهم في كل شيء. بقى فيا غير داك الفريق ديال اولمبيك اسفي، قسما بالله اول مرة كيطلع لهاد المرحلة. كون ما كانوش جاو هاد الجماهير والله الا كنا غندوزو للنهاية وغنتقابلوا مع الزمالك. ولكن بغيت غنعرف هاد خينا دابا اللي جالس كيعطيهم ال ticket فابور وولد بلادو ما يعطيش، والله الا عطاه، وفي الاخر سلخوهم في ال terrain. الا كان هذا شي مسؤول من اولمبيك اسفي راه خاصو يتحاسب على هادشي. فضيحتهم دابا راه وصلت للعالميه. فابريزيو رومانو يلاه غنشرها عنده في ال post، راكم عارفين داك السيد العالم كيتفرج فيه. 200 مشجع جزائري حيواني كيفاش فلتو؟ وزعما يلاه بيت الابيض امريكان راه عيطات لينا باش نساعدوها في التنظيم. يلا ها هما دابا تسالى ليهم الموضوع ديال السنغال، صافي عرفوا السنغال داكشي ما غيصوروا منه والو. ها هما دابا غيديروا بينا موضوع اخر. صافي البلاطوات دابا ما كاين غير اسفي القجع، اسفي القجع، المروك صافي. كما كتشوفوا معايا بلي ان مسؤول جزائري معاهم في ال terrain تيقول لهم يلا خرجوا، هما كيحرضوا، هما اصلا محرضين باش تعرف راه ما فيهم خير، حتى هما اصلا ما يجيوش لا فريقهم لا جمهورهم. ما عندنا ما نديروا بهذا الشيء ديالهم حنايا. هاد المرة ملي نشوفوا شي فريق جزائري ما بقاوش نتقابلوا معاهم، ما يجيوش اخويا، ما عندنا ما نديروا بهذوك ثلاثة النقاط ديالهم، هذا يبعدوا منا. واخا ديروا اللي درتو وعمركم ما غتوصلوا لينا، ديما مغرب.